عقد يوم أمس فريق الرجاء الرياضي ندوة صحفية لتقديم زيه الرسمي صممته الشركة الألمانية ذات الصيت العالمي أديداس لفريق الرجاء، وكان هذا التصميم تصميم استثنائي لفريق الرجاء، وذلك من الإنجاز التاريخي الذي قام به بوصوله إلى نهائي كأس العالم للأندية. أترككم مع تصريحات كل من السيد بودريقة والمكلف بلجنة ال marketing في فريق الرجاء. بالنسبة اليوم كما شفتوا كان التقديم الرسمي ديال القميص ديال الفريق ديال 2014 2015 اللي كنتمنى انه يكون في المستوى ويعجب الجماهير ديال فريق الرجاء الرياضي ويكون فيها الخير، الالقاب ان شاء الله والافراح ان شاء الله. بالنسبة للسعر ديال القميص غادي يكون في المتناول، وغادي يكون القميص درجه اولى او درجه ثانية، ويكون même درجه ثالثة على حسب القدرة الشرائية ديال الجماهير ديال فريق الرجاء الرياضي. les packs فهي كانت خاصة بالتذاكر، اليوم اننا نطوروها بالقميص ولا باشياء اخرى فالمستقبل هو اللي غيحدد لنا هذه المسالة. الاماكن اللي غادي يكون فيها التسويق ديال المنتوج ديال الاقمصة الرسمية هي حصريا المحلات ديال راجا ستور والمحلات ديال سيتي سبور. راجا ستور المشروع واجد ب 100%، يعني كنتمناو ان شاء الله بان ماشي الاسبوع القادم ولكن الاسبوع اخر اسبوع في شهر شتنبر هو اللي غادي نعلنوا على الافتتاح الاول اللي غيكون في درب السلطان. اسبوعين من بعد غادي يفتتحوا وسط المدينة، يعني شارع ادريس الحريزي، وعندنا وسط من بعد اسبوعين كذلك نفتتحوا في سيدي مومن. الاقمصة حصريا غادي تكون في المتاجر ديال سيتي سبور وديال راجا ستور. غير راجا ستور الخاصية اللي عندها انها عندها منتوجات خاصة براجا ستور، وغيكون عندها كذلك الاقمصة الرسمية وهذا ديال الفريق. يعني كما هو سلف الذكر ان تعملات خصيصا تصميم خصيص من بعد يعني الانجاز العالمي ديال الفريق الرجاء البيضاوي في نهاية كاس العالم للاندية، ان شركة اديداس وسيتي سبور او انهم يديروا تصميم خاص لفريق الرجاء البيضاوي، لذلك ان السعر ديال المنتوج غادي يكون طالع. ولكن حنا ارتئينا اننا يعني نكونوا متجاوبين مع الجمهور ديالنا، لان القدرة الشرائية كنعرفوها في المغرب، وفي اكيد في يعني بالنسبة للجمهور ديالنا ما غتكون ما يعني مرتفعة، لان السعر ديال القميص غادي يكون طالع. هذا الشيء حنا كنعرفوه لان اقمصة عالمية وما غتكونش متناول كل الشرائح الرجويه، لذلك غيخرج يعني ما نقولش لك موجود، ولكن غادي يتم الانتاج ديال قميص جديد ديال فريق الرجاء البيضاوي اللي غادي يتوافق مع ال budget ديال الجمهور ديال فريق الرجاء البيضاوي، واللي غادي يكون يعني original، اللي غادي يكون يعني original، يعني ماشي شي حاجة ديال deuxième choix ولا troisième choix، غتكون حتى هي qualité ان شاء الله مزيانه. اكيد لان الا كنتو شفتوا يعني من قبل من شهر، حوالي شهر، كنا خرجنا البطاقة ديال المحب، وهذا للتعبير على انتماء فريق الرجاء البيضاوي، لاننا كنقول راس المال ديال فريق الرجاء البيضاوي هو الجمهور ديالو، لان الجمهور ديالو اغلى من les sponsors واغلى من المحتضنين، لان هذه هي الثروة، وثروه بشرية لا تقدر. يعني ملي كنقول لك ان القميص، هذا القميص اللي سولتيني عليه ديال المحب غادي يخرج في راجا ستور، وبهذا غادي نواكبوا بطاقة المحب مع قميص المحب. ولما لا، احنا كنفكروا اننا نخرجوا un pack، هذا le pack غادي نديروا فيه قميص المحب وبطاقه المحب ويمكن التذاكر وكذا، يعني باش نعطيوها بواحد السعر اللي يكون مناسب للجمهور الرجاوي.